مصطبة آخميرونيسوت يمكن تاريخها بشكل عام للدولة القديمة، وهي مرحلة مبكرة من مراحل الحضارة المصرية القديمة من عام 2668 إلى عام 2160 قبل الميلاد. آخميرونيسوت عاش ومات في منتصف الأسرة الخامسة، وقد كان من كبار الموظفين العاملين بالقصر الملكي في ذلك العصر. خلال فترة حكم الملوك رع نفر اف ونيوسر رع ومنكاو حور ما بين 2484 إلى 2414 قبل الميلاد، وقد تم إنشاء مقبرته في جبانة الجيزة بالقرب من مدينة منف عاصمة مصر خلال تلك الفترة بعد قرن من بناء أهرامات الجيزة. في يوم 13 من فبراير عام 1912 عثرت بعثة متحف بوسطن للفنون الجميلة بقيادة الأمريكي جورج رايزنر على الجزء العلوي من مصطبة آخميرونيسوت. استمرت عملية الكشف الأثري للمصطبة 4 أيام فقط كما كان معهودا في تلك الفترة، ومع دخول خريف 1913 بيع جزء من المصطبة ونقل إلى متحف بوسطن للفنون الجميلة. ولقد بدأنا في موسم عام 2023 الأثري في دراسة البقايا الغير منشورة لهذه المقبرة في الجيزة، وذلك حتى نفهم مصطبة آخميرونيسوت بشكل أكثر وضوحا، وحتى نستطيع إنجاز خطة لإعادة ترميم المقبرة والحفاظ عليها للأجيال القادمة. إن الاكتشاف الأول للمقبرة تم بشكل سريع، وتوثيق هذا الاكتشاف تم بشكل سطحي، وذلك على أقل تقدير مقارنة بمتطلبات ومعايير علم الحفائر الحديث، حيث أنه من الضروري والمحتم أن نجمع كل المعلومات الممكنة عن هذا الأثر الذي تم إعادة فتحه بعد اكتشافه ب100 عام، متروكا لمصادر التعرية والتلوث مما أثر عليه سلبا. ولكن من هو آخميرونيسوت؟ في الحقيقة نحن نعرف القليل عنه وعن عائلته. مقبرته هي الشاهد الوحيد على وجوده ووجودهم، إذ أن المقبرة لا تحتوي على نص السيرة الذاتية لصاحبها، ولذلك تقتصر كل استدلالاتنا عن مهنته ومنزلته من نقوش المقبرة والنصوص المسجلة فيها. لكن ألقاب آخميرونيسوت تدل على أنه كان عضوا في البلاط الملكي في ذلك الزمن، وأنه كان موظفا عاما يعمل بالإدارة في بعض المؤسسات المرتبطة بالقصر الملكي، وقد كان يحمل لقب رخنسوت ومعناه المعروف لدى الملك، مما يدل على قربه من الملك كأحد أعضاء البلاط. ولقب كذلك بالمشرف على حراس القصر الكبير إميرا إن ست إن خنتيو شا إن برعا، وكان من ألقابه أيضا المشرف على تصاريح المقر الملكي بالقصر إميرا غريو ع إن نسوت إن شا إن برعا، وهي ألقاب ما زالت غير مفهومة بشكل كامل حتى الآن، ولكنها تعبر عن اشتراك آخميرونيسوت في إدارة القصر الملكي. وأخيرا فقد عمل آخميرونيسوت ككاهن وعب، بما يعني اشتراكه في الطقوس الملكية الجنازية في ذلك الوقت. وعلى الرغم من أن آخميرونيسوت هو صاحب المقبرة، إلا أن أشخاص آخرين تم تصويرهم على جدران مقبرته مثل والديه نوت وكا نفر، وكلاهما كان يحمل لقب المعروف لدى الملك مثل آخميرونيسوت نفسه، مما يدل على انتمائهم للبلاط الملكي أيضا. بالإضافة إلى ذلك كانت والدة آخميرونيسوت نوت كاهنة للإلهة حتحور والإلهة نيت. إن مناظر جدران المقبرة تصور أيضا إخوة وأخوات آخميرونيسوت، وكذلك تصور المقبرة زوجته نفرت سجمت وابنه والذي يحمل نفس الاسم آخميرونيسوت، وكذلك تصور جدران المقبرة آخرين ممن قد ينتمون لبيت آخميرونيسوت. فعلى الرغم من أننا نتكلم عن مصطبة آخميرونيسوت، إلا أنها تعتبر مقبرة للعائلة، حيث تم تصوير ودفن العديد من أفراد عائلته. تتكون مصطبة آخميرونيسوت من 3 حجرات A B و C، وكذلك 7 أبيار، وهي التي تؤدي إلى الجزء السفلي من المقبرة حيث حجرات الدفن المنحوتة داخل قلب المقبرة. الحجرة A هي الحجرة المخصصة للطقوس الجنازية في المقبرة، وتلك هي المرحلة الأولى من مراحل بناء هذه المصطبة، وقد تم إغلاقها حيث أصبحت غير متاحة للعامة. على الحائط الغربي للحجرة A تظهر نيشتي الباب الوهمي المنقوش باسم آخميرونيسوت، وقد تم اعتباره الجزء الوحيد المزين الباقي بالحجرة إلى الآن. ولكن أصبح من الواضح من خلال عملنا في هذا الموسم الأثري أن كل حائط من حوائط هذه الحجرة كان مزينا، البعض كان منقوشا والبعض الآخر كان مرسوما، بما يشهد على مراحل الإنشاء والتزيين المختلفة لهذه المقبرة عبر السنين. إن اكتشافاتنا تثبت أن المقابر ليست شيء جامد غير متحرك، ولكن على عكس ذلك إنها شيء حي دائم التغير بما يناسب أصحاب المقبرة وعائلاتهم.
عندما أغلقت الحجرة A تم إنشاء الحجرة B كغرفة طقوس مزينة. تلك الحجرة B بنيت ضيقة ولكنها طويلة، زين مدخلها بنقوش توضح اسم وألقاب آخميرونيسوت. حوائطها كلها زينت بما يطلق عليه مناظر الحياة اليومية، والتي تصور الولائم والاستمتاع بالموسيقى، وكذلك المناظر الريفية والزراعية، بالإضافة إلى مناظر صيد الأسماك والطيور وتقدمة القرابين، كما تصور صاحب المقبرة وهو يشرف على نشاطات مختلفة مثل الصيد في الأحراش. على الجانب الغربي من الحجرة B الذي كان في الأصل هو مدخل الحجرة A، يقف تمثال صغير لصاحب المقبرة بجانب مائدة للقرابين حولها عدة أحواض، حيث كانت توضع بها القرابين الخاصة بطقوس التقدمة الجنازية. يعرض الآن تمثال آخميرونيسوت وكذلك مائدة القرابين في متحف الفنون الجميلة ببوسطن. الحجرة C تقابل الصالة الأمامية للمقبرة، والتي كان يتم الدخول إليها من الناحية الشمالية لدخول الحجرة B. يتعين على الزائر أن يدخل عبر الصالة الأمامية، والتي عاصرت مراحل بناء مختلفة. في الأخيرة منها صنع الحائط الغربي المائل من حجر جيري وتم نقشه بالنقوش الغائرة، بينما صنع الحائط الشرقي للصالة الأمامية من الطوب اللبن الملون. يعرض حاليا الحائط الغربي الجيري من الغرفة C في متحف بوسطن للفنون الجميلة، ويظهر بعض المناظر الغير معتادة. أما الحائط الشرقي المصنوع من الطوب اللبن فقد ترك بلا حماية، مما أدى إلى انهياره جزئيا عبر السنين، ولسوء الحظ لم يتم توثيقه كاملا على الإطلاق. يأمل مشروع توثيق مصطبة آخميرونيسوت أن يتمكن من إزاحة الرمال واكتشاف بقايا الحائط المصنوع من الطوب اللبن لتوثيقها في المواسم القادمة. أثناء الموسم الأثري في ديسمبر عام 2023 كان هدفنا الأساسي هو بداية دراسة وتوثيق بقايا الآثار الغير الموثقة والتي لم تدرس بعد عن مصطبة آخميرونيسوت بالجيزة. لم نكن متأكدين تماما ما الذي سنجده هناك، وذلك لأنه لم يعمل أحد بتلك المقبرة منذ عام 1975، وكذلك لأن الجبانة الغربية لهضبة الجيزة كانت مغلقة لعشرات السنين أمام الزائرين. لذلك كان من أهم أهداف البعثة في هذا الموسم التوثيق الفوتوغرافي لحالة المقبرة الحالية، وذلك قبل وأثناء وبعد بداية العمل الأثري بها لإزالة الرمال المتراكمة عبر السنين. من أهم الأهداف بعيدة المدى لمشروعنا هو إعادة الجمع الافتراضي لأجزاء مصطبة آخميرونيسوت المتناثرة، بما أن بعض أجزاء الغرف B و C توجد الآن في متحف بوسطن للفنون الجميلة. كيف سيستطيع الزائر الحالي أن يتخيل مصطبة آخميرونيسوت كما كانت بجمع نماذج ثلاثية الأبعاد للآثار الموجودة في بوسطن الآن ولبقايا المصطبة في الجيزة، أملا بإتاحة الفرصة لزيارة المقبرة كاملة مرة أخرى عبر إعادة تجميع وإنشاء افتراضي لهذا الأثر. ومن أجل هذا الهدف بدأنا المرحلة الأولى بالتوثيق الفوتوغراماتيري الذي يعرض حالة مصطبة آخميرونيسوت كما كانت في نهاية عملنا لموسم 2023. تقنية التوثيق الفوتوغراماتيري تتيح إنتاج نماذج ثلاثية الأبعاد من خلال الصور الفوتوغرافية والتي تم التقاطها باستخدام منهجية علمية محددة. وأيضا قمنا بإعادة قياس ورسم العديد من عناصر مصطبة آخميرونيسوت حتى نستطيع إنجاز مخطط للمصطبة يصور الوضع الراهن لها الآن، حيث لم يقم الفريق الأمريكي المكتشف الأول للمقبرة بتوثيق قياسات مفصلة للعديد من العناصر المعمارية. بما أن المخطط الكامل للمصطبة لم يتم إنجازه خلال هذا الموسم، فإن كل هذه المعلومات الجديدة تم تخزينها في بنك المعلومات الخاص بالمشروع، بما يسمح لنا لاحقا بإعادة إنجاز تخطيط مبدئي للمصطبة أكثر دقة. أحد الأهداف الرئيسية المعلنة لهذا الموسم الأثري هو تطوير خطة لحفظ وتجديد مصطبة آخميرونيسوت. لذلك فقد درس فريق المرممين تأثير المطر والرياح والتلوث بجانب عوامل التدمير الأخرى على الحجر الجيري والحوائط المزينة لتلك المقبرة، وقد خلصت الدراسة إلى أن مصطبة آخميرونيسوت في حاجة ضرورية للترميم. وبعد مقارنتنا للصور الفوتوغرافية المأخوذة للمقبرة على مدى ال5 سنوات السابقة بالحالة الحالية للأثر، فقد وجدنا أن
مستوى وسرعة التدهور تزداد بوتيرة كثيفة في السنوات القليلة الأخيرة، وحتى يتم تنفيذ ترميم المقبرة في موسم قادم تم اتخاذ إجراءات مؤقتة لحماية بعض العناصر الأساسية فيها، مثل بقايا الحوائط المزينة وبقايا الأرضية الأصلية للحجرة B. كذلك تم تثبيت مدخل الغرفة A باستخدام غطاء صناعي مؤقت لحمايته من تأثير دخول الرياح المحملة بالرمال والحيوانات الصغيرة. نتقدم بالشكر للمركز الأمريكي للبحوث في مصر لدعمهم المادي ومساعدتهم الإدارية، والذي لولاه لم يكن تنفيذ هذا المشروع ممكنا. كما نشكر وزارة السياحة والآثار المصرية ومكتب تفتيش منطقة آثار الجيزة الذين سمحوا لنا بأن نبدأ عملنا في مصطبة آخ ميروني سود وأن ننجز أهدافنا في هذا الموسم الأثري بشكل ناجح.